صباح الخير البنات، شخباركم؟ لاباس عليكم؟ هانيين؟ اموركم طيبة؟ اش كتعاودوا؟ الله يعمل ربي هذا الفيديو ديالي يلقاكم بصحة جيدة وكيف ما تمنيتو. يلا فقنا اليوم الاربع، يلا فقنا. البارح دوزنا الروينه، شوفوا الشعر التشاكيكه. يلا فقنا، يلا كنفطروا. ها انتم البنات، انا كنشرب القهوه، امي يلا فاقت. كلي السلامة امي. السلام عليكم بنيتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اش اخباركم؟ ها هي امي كتفطر مسكينه. ايوا الله يعاونكم بنتي، الله يعاونكم، الله يسهل عليهم، الله يسهل عليكم. اللي بغى شي حاجة الله يوصلها لي ان شاء الله بسلامه. امين يا ربي. ها انت امي كتفطر اتاي، صافي هادشي اللي كاين. الوالدة ديالي عاد مشات عند اختي، سميتو الدار مقلوبة سفاها على عليها، خاصني نوض نخدم la machine. انا البنات ما كنبغيش ندي حوايجي، كندي معايا الفوط للخدمة على حقاش كاين شوشوار. من الفوط ملي كيتصبنوا كيداروا في الشوشوار كيرجعوا كيف ما كانوا، ما كيبقاوش حارشين، كيرجع ديك الصوفه ديالهم. الفوط اللي كندي معايا فقط كنصبنهم في الخدمة وكنديرهم في الشوشوار حيت كاين عندنا شوشوار. وحوايجي البنات ما كنبغيش نصبر، ما كنحتاجهم في داري، كنبغيهم يبقاو في داري. ما يمكنش نبقى غادا ب sac جاية ب sac، غادا ب sac جاية ب sac، داكشي ما كي déranger ني. نوض نخدم la machine ونجمع التصبين ونجمع حوايج ونجمع حوايج، راه يمكن باذن الله نقدروا نرجعوا لمراكش مع الخدمة. نجمع الحوايج عاوتاني اللي غندي، وسميتو غنقلب لكم الكاميرا وتشوفوا هاد الفوضى اللي عندي في الدار، فوضى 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 عندي في الدار. ايوا نوض نجمع ونمسح داك. اول حاجة البنات هذاك الشرجم خاصو يتمسح ويتمسح ليه الجاج، وعاد نصب داك التصبين نشرو باش يقدر غير اللي خلاتها امي غير تحشلف، اللي خلاتها امي كتقول لي الكلمة غير تحشلف، هي زعما يكرم شوية صافي. ونشرو فوق البيبان ونخليه منشور. ملي كنجي البنات كنحتاج حوايجي، ما نطولش عليكم في المقدمة. خويا اختي الا كنتي كتشوفني اول مرة like، الله يسهل عليك. اكيد لا عجبك فيديو ولا ما عجبك فيديو المرور الكرام، هادشي اللي كاين. بزاف الناس كيشوفوا الفيديو وما كيديروش لي like، ما عرفتش علاش. كنتي كتفرج خويا دير like عافاك الا جات على خاطرك، الله يتسهل عليك خويا. الا كنتي كتقلب على خدمة الله يسهل عليك. واختي الا كنتي جالسة في دارك وشاده وما لاقيه لا خدمة لا ردمه، جالسة كتطلعي وتهبطي وطاح الفيديو في يدك، خلي واحد like واحد ال commentaire، وخا سبيني ما كاينش مشكل، المهم خلي commentaire. تحياتي. ايوا اجي الكبيدات ديالي نوريكم روينه. انا ما كتعجبنيش هاد الكبيدات ديالي، ما كنحسش بها طالعه من قلبي صراحة، ما تنبغيهاش وما غنقولهاش حيت ما طالعاش من قلبي. كنقول لكم البنات حيت البنات طالعه من قلبي، واي وحده كتساهم معايا ب commentaire ولا باي حاجة الله يسهل عليكم. وان شاء الله نتمنى العائلة ديالنا تكبر وتكونوا خواتاتي، والله سبحانه وتعالى يخليكم دائما في قلبي. والحاجة اللي كتكون طالعه من القلب كتوصل للقلب، لكن ما نقدرش نقول كبيدات. هادي داكشي البنات ما طالعش من قلبي، ما نقدرش نقولوا صراحة بكل صراحة. هادشي اللي كاين. مازال البنات هذا، وكنبغيكم كنسلم عليكم، كندعى معكم من قلبي، هادي من قلبي. ولكن باش نبدا نمثل ما تنعرفش البنات. ها نتوما البنات شوفوا للروينه، واجي نوريكم بعدا تشوفوا بيت النعاس ديالي كيفاش داير. اجي اختي اجي شوفي، ها انت الروينه، شوفي هادشي كلشي خصو يطوا، وهادشي كي جبتو البارح لحتوه هنايا. شوفوا البنات هاد الحوايج ديالي اللي كنت جبت معايا من الصفر، كلشي صبنتو. كنت غنديهم الصبان، قالت لي امي بلا ما تديهم الصبان تخسري عليهم الفلوس، صبنيهم في الدار، صبنتهم في الدار وشرتهم، غنديهم المصلوح يصلحهم. وجيو تشوفوا معايا الكوزينة يا اختي، اجي تشوفي معايا الكوزينة كي دايرة، اجي نوريك يا اختي، اجي نوريك. ها انت اختي شوفي كوزينتي مقربله، شتيها؟ ها انت، ها انتم البنات، ها انتم صافي البنات. كنتمنى البنات العائلة ديالنا تكبر وتولي عندنا واحد القناة كبيرة ونشاركوا فيها همومنا ومشاكلنا، ولا كبرت قناتي نقدروا نساعدوا اللي قدرنا نساعدوه نساعدوه. كنتمنى والله البنات الى الحلم ديالي هو هذا، نقدر بغيت قناتي تكبر باش نقدر نساعد بها ناس اخرين. اقسم لكم بالله البنات وربي يشهد عليا. عرفتوا علاش؟ حيت كنقول حيت حتى واحد ما غيدي معاه شي حاجة quand même. بعدا لقى الواحد حتى لا توفاه الله الانسان يلقى بعدا على الاقل يلقى في اخرته شي حاجة يتنفع بها. البنات بغيت ناخذ قهوة وعاد نتحزم ونترزم لهذا الشيء. المسيرة عاد المسيرة البنات، عاد نتحزم ونترزم لهذا الشيء البنات. هذا الشيء اللي كاين اللي بغيت نقول لكم، وتحياتي لكم خويا اختي. الا كنتي كتنسى في صحتكم القهوة، اللي كيبغي القهوة يخلي واحد like. كنضحك معاكم. هادشي اللي كاين البنات. المهم غادي نشرب قهوتي ونتحزم ونوريكم شنو غادي ندير. غتشاركوا غتدوزوا معايا نهاري اليوم. هاد البنات انا هزيت السداري ودرت الكرسي. شوفوا غتخلعوا والله حتى غتخلعوا. شوفوا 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 شتي الغبرة، واو. شوف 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 والله حتى غتخلعوا البنات. دابا جبت السطال والماء وداكشي، نغسل الحبال ونغسل هادشي، وهزيت هاد السداري البنات. هادشي اللي غندير. كي قلت لكم دابا غادي نمسح هادي. بنات غنمسح هادي، غادي نحيد له هاد الماء ديال حيت غسلته بالماء، غنحيد الماء البنات، غادي نعاود نمسحو عاد نعاود نمسحو بالماء الدجاج، غنحيد الماء عاد نعاودو بالماء الدجاج. والبنات انا دائما كنمسح الزويفات، ما كنبغيش ال journal، ال journal ما عرفت علاش. المهم هادو كنبداو بالدجاج، صافي غنرجع معاكم. صافي البنات دابا غادي نصاوب الحبوله حيت هادوك تقطعوا، وغنشرب التصبير وندير l'aspirateur، وعاد نعاودو بالماء الدجاج. غنجيب الماء الدجاج نعاودو كيرجع هكا كيشعل. عرفتي البنات ما صوبت الحبوله حتى وليت كنقطر كلي بالعرق، كلي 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 كنقطر بالعرق. عرفتي ما صوبتهم تغفر لي الله الذنوب. دابا هادي 4 قل ثلث، خصني انا 7 نخرج من هنايا. المهم دابا نشرب التصبين، غنمشي نشرب نحيد شي حوايج في بيت النعاس، نشرب التصبين، عاد نبدا l'aspirateur دغيا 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 ونجمع الكوزينة، عاد غنمشي نصاوب حجباني حيت يمكن غنرجعوا لمراكش. هادشي اللي سمعت يمكن نرجعوا لمراكش. هادشي اللي كاين البنات. المهم خليكم معايا. حتى البنات داري خصها واحد مولاتي التخميله، عرفتي داري البنات خصها واحد مولاتي التخميله. الا سافروا الخدمة عاد الا جلست شي ايام في، الا سافروا الخدمة لبرا عاد نقدر نخمل داري. خاصني داري نقية ماشي موسخه، ولكن انا جاب لي الله موسخه ما عرفتش. عرفتي جاب لي الله داري ماشي هي هذيك، وداري راه نقية. راه تجي تشوفوا داري تلقاوها هكا كدير، وما عرفت حسيت بها بحال خصها تخميله، ما عرفت خص داري تخمل هادشي. ولكن البنات هذا الوقت ما تيكفيش. دابا غندير غير l'aspirateur، وندير l'aspirateur للبيت طلامط وهادشي كلشي. هاد l'aspirateur الماء رحمه والله العظيم رحمه. صافي نمشي نجمع الكوزينة ونجمع بيت النعاس وحنا سالينا. كنتمنى نسالي قبل 5:30 6، كنتمنى باش خصني كاع 7 نخرج من هنايا، باش ديك 7:30 8 الا ربع كنكون في الخدمة. صافي دابا انا درت l'aspirateur، درت لهنا السدادر. صافي البنات انا درت السدادر هنايا. دابا غادي ندير هكا صافي هادشي يتحيد. صافي البنات دابا غنمشي نجمع الكوز. شوفوا هنا حيت كاينه الاضاءة الكاميرا مزيانه هنا مع الشعاع، واخا صورت لكم البنات بالكاميرا العادية اللي ما فيها لا فلتر لا والو، ولكن لقيت الاضاءة ماشي تلهي. المهم قبلوا لي البنات على الاضاءة، الله يسهل عليكم. الا بانت لكم شوية الاضاءة ما صافياش قبلوا عليها. غنجمع دابا الكوزينة، بقات ليا كوزينه مجموعة وحوايجي وصافي. هادشي اللي كاين البنات. عرفتي كنشوف الساعة كنتسابق انا والساعة، اقسم لكم بالله انا درت شحال من حاجة ما صورتهاش معاكم. راه غسلت الشرجم، غسلت الحديد، صوبت الحبوله، درت l'aspirateur، غسلت المخاد، هادشي كلشي ما صورتوش معاكم حيت البنات باقي ما عنديش ديك التقنية ديال التصوير، لانني انا باقي ما كنعرفش نركب حتى الصوت على الفيديو، باقي ما كنعرفش. هادشي اللي كاين البنات. المهم قبلوا لي على التصوير ديالي وقبلوا عليا، الله يسهل عليكم. البنات كنحيد هاد البلاصة ديال القهوة، نهبط لكم الكاميرا تشوفوا شوية. ها شتي كنمسح هاد البلاصة، هبطتها باش نمسح بلاصة قبيلة فاش بقيت نهضر مع امي والقهوة فاضت على الكاس، عمرت لي الدنيا كاملة، عمرات ليا. صافي هادشي اللي كاين البنات. صافي البنات غنجيب زيف غنجيب زيف باش غنمسح هاد الماكينة القهوة ونمسح هاد الصوينيه ديال القهوة ومعلقات وهاد الشيء، ونرجع كل حاجة لبلاصتها. هادشي اللي كاين البنات. جمعت الكوزينة، غسلت المواعين، باقي ليا غير نرجع كل حاجة لبلاصتها وندوج فيفا. صافي ونمشي البنات للصالون نصاوب حجباني. ايوا صافي هادشي اللي كاين. حوايجي ديال السفر حتى كنا غنمشيو، نجي لداري يجيبني السيد اللي خدام معايا، يجيبني بالطوموبيل، نجمع حوايجي ويعاود يرجعني الا كنا غنمشيو. ما فيا ما يجمع، الجميع كيبغي الخاطر، ما فيا ما يجمع. يلا نسالي، يلاه يلاه نقضي داكشي اللي غنقضي، باقي نقضي شحال من حاجه. هادشي اللي كاين البنات. خويا، اختي، الا كنتي كتشوفني اول مرة ما تنساش تخلي لي واحد like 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 على قبل هذا ال ménage وهاد التماره، نستاهل واحد like. خليو لي like، واحد ال commentaire اكيد لا عجبكم الفيديو. ما عجبكش الفيديو ما تخلي لا like لا commentaire، غادوز صافي. هادشي اللي كاين، تحياتي. المهم غنمشي نكمل ونرجع معكم. عرفتي البنات هاد الفيلم زوين، هاد الفيلم خسارة ملي كنكون في الخدمة وقت ال pause كنشد التليفون شي تك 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 تك، طلع هبط طلع هبط طلع هبط كنضيع. ولكن هاد الفيلم ما كرهتش نشوفو، هاد الفيلم واعر، كنشوف غير لقطات. هادشي اللي كاين البنات. صافي البنات، انا رجعت كل حاجة بلاصتها. انا اليوم شاركت معكم ménage، انا بقيت نتشرط على الفيديو كيفاش خصو يكون. المهم شاركت معكم نهاري، هادشي هذا نهاري البنات، هادشي اللي كيدير، هادشي اللي داير، هادشي اللي كاين البنات. انا شاركت معكم نهاري صافي. سميتو دابا صافي انا ساليت الحمد لله. دابا غنمشي نصوب شعري، شعري ماشي شعري، غنمشي نصوب حجباني. هادشي اللي كاين البنات. وحيدني من بالك وحيدني، وحيدني من بالك وحيدني، مازال صغيرة ونجيب سيادك وحيدني. أوي يا اختي انا فرحانة، يا اختي انا مبسوطة. الله يرزقكم البنات فرحه ان شاء الله، تفرحوا في حياتكم وان شاء الله يا ربي يفرحوا معكم الناس اللي كيبغيو. وهادشي اللي كاين البنات. كنفرح ملي كتجي عندي امي وكتمشي فرحانة، اقسم لكم بالله البنات الا ملي كتمشي امي كنحس كنعرف راسي درت مجهود وتهليت فيها، كنكون فرحانة فرحانة والله العظيم، وربي يشهد عليا كنقولها زعما. ما البنات انا ما دايرني حد البنات، انا ما كنمعني على حد، ما عندي زعما ما كنعرف حتى شي راجل في حياتي اللي دايرني في بالو، وما كنعرف حتى شي، انا ما كنعرف حتى شي راجل اللي دايرة في بالي، ما كيعرفني حتى شي راجل دايرني في بالو. انا اختي سولو، ما كنعرف حد، ما كيعرفني حد. والبنات صحاباتي عندي، حباباتي وصحاباتي الله يخليهم ليا يا ربي تبارك لهم في عمرهم، راه عارفين ريوسهم يا ربي تبعد عليهم الحاجة الخايبة، كنبغيهم من قلبي ومن اعماق قلبي، الله يحفظهم، الله يعمر ربي ينصرهم على من عاداهم. صحاباتي وحباباتي وخواتاتي الله يعمر ربي ينصرهم على من عاداهم، كنموت عليهم وكنحماق عليهم، واح عليكم كنموت عليكم يا اختي. كنبغيهم من قلبي. انا البنات الا بغيت شي حد من قلبي بغيت، وما بغيتوش ما كنبغيش. ديك الكبيدات انا قلتها لكم، قلت لكم ديك كلمة الكبيدات ما كنحسش بها طالعه من قلبي، donc ما غنقولهاش، كنقول الحاجة اللي طالعه من قلبي. هادشي اللي كان. اما زعما باش نكون معكم صريحه البنات، انا في العلاقة ديالي ما كيعرفني حد، ما كنعرف حد، زعما من علاقات اللي كنهضر على العلاقات الاخرين، ما دايرني راجل في بالو، ما دايرة راجل في بالي، عايشه سولو. هادشي اللي كاين. عندي اهداف في حياتي مركزه عليهم والله يكمل بالخير. هادشي هذا هو الهدف ان شاء الله، دايرة اهداف في حياتي، الله يكمل بالخير البنات. هادشي اللي كاين، الله يكمل عليا وعليكم بالخير. هادشي اللي كاين. المهم نرجع معاكم. ها انت اختي صافي انا ساليت، دابا غنمشي لبيت النعاس، ساليت الكوزينة ساليت كلشي، دابا غنمشي لبيت النعاس. ديال القهوة مسحتها قاديتها، صوينيه القهوة حدا الماكينة، كلشي داكشي انا عندي بالتاويل، انا عندي كل حاجة البنات، عندي كل حاجة بداكشي متول، ما عنديش داكشي ديال زايد ناقص. المهم غنديكم معايا لبيت النعاس تشوفوا الروينه يا اختي اللي عندي ديال بيت النعاس. ايوا اجي اختي تشوفي معايا الروينه ديال بيت النعاس، اجي اختي تشوفي معايا الروينه. هادشي اللي كاين البنات. دابا البنات مسحت هذيك البلاصة، غنطوي الفوط نقادهم هنايا بلاصتهم، ها هي مسحتها، هي مسحت البنات البلاصة ديال. جبت الحوايج مع عند الصبانه البنات علقتهم ها همايا، حيدت الميكات البنات. ما كنبغيش انا الميكات، ما عمركم ما تخليو ما تجيبوا الحوايج مع عند الصبانه، ما تبقاوش تخليو الميكات، بحال كيجمعوا الغموله صافي. حتى العلاقة البنات انا كنحيدهم، حتى العلاقة ديال الصبانه البنات كنحيدهم، كنلوحهم اللي بغاهم كياخذهم صافي البنات. هادشي اللي كاين. دابا غنطوي الحوايج وغادي ندي داك الحوايج اللي ما ديتش معايا لمراكش ديك المرة غنديهم معايا دابا. هادشي اللي كاين البنات. ها هما كتبقى واحد السيدة كنعرفها كتبقى شاده فيا كتقول لي ها نتوما البنات انا البنات، كتبقى تضحك عليا كتقول لي كتعجبيني، ما كتبقى تقول لي البنات البنات. قلت لها حنا كنسمعوا الناس كيقولوا البنات، حنا كنقولوا البنات. هادشي اللي كاين. نمشي. شاء الله نهار نديروا عائلة كبيره، ديك الساعة نبدا نعرفكم بالسميات ديالكم وبكل شيء. والله نهار البنات تكون عائلة ان شاء الله، نهار تكبر العائلة ديالنا البنات، ديك الساعة نبدا نعرفكم بالسميات ديالكم وبداو ان شاء الله باذن الله. نهار تكبر القناة باذن الله، ديك الساعة الواحدة البنات كل واحد نعرفو ان شاء الله بسميتو. هادشي اللي كاين. صافي البنات، دابا علقت الحوايج، ها هما علقتهم. طويت الفوط، مسحت، دابا كنمسح في الماريو وكنرجع، حيت كتدخل ليا، ما عرفتش هاد الغبره منين كتدخل، ما عرفتش. ملي كنمشي للخدمة كنسد الشراجم، كلشي كنسدو، الغبرة اللي كتدخل العلم والله. المهم البنات، انا دابا كنطوي حوايجي، والحوايج اللي غندي معايا لمراكش غنحطهم فوق الناموسيه، ما غنديهمش معايا الخدمه. كنا غنمشيو، السيد اللي خدام معايا هو اللي غيجيبني بالطوموبيله، ناخذ حوايجي ويعاود يرجعني للخدمه. هادشي اللي كاين الخوت. يلا تحياتي لكم. البنات، انا فيا واحد الطبع، فيا طبع ما كنلبس حوايج تحت، فيا طبع فيا ماشي ما كنلبس حوايج تحت، معيافه كنعاف، يا ربي تسمح ليا كنعاف، واخا ما عرفتش شكون ما لبس حوايج تحت. كيعجبني البنات نشري ولبس، نشري من المكازا ولبس، يكونوا اول وحده تلبسهم هي انا. هاد الكسوة عطاتها ليا واحد البنت حبيبتي، روح عليها، فيها ريحه يا اختي كنحماق عليها. عطاتها ليا واحد السيده، وهاد السيدة كنحماق عليها وكنلبسها، اي حاجة تعطيها لي كنلبسها، كنشم فيهم ريحتها وكنروح عليها مسكينه الله يحفظها. كنشم فيها ريحتها وكنلبسها، حوايجها كنلبسهم، كنحماق على حوايج تعطيوني نلبسهم، حيت عزيزه عليا في قلبي، يا ربي تحفظهم. نروح عليها، فيهم ريحتها وكنحماق على ريحتها، كيعجبوني الحوايج نلبسهم ديالها. واحد السيدة كنعرفها، كنت كنعرفها شحال هذا الخوت، هي اللي كنلبس حوايجها وكتعطيهم ليا وكنلبسهم بعيني مغمض. تخيلوا الخوت، قسما بالله كنت كنخدم عند شي حد، شي وحده وكتعطيني حوايجها وكنقول لها شكرا، ومني كنخرج كنديرهم في شي خنشه وكنحطهم، ما كنلبسهمش. اقسم لكم بجلاله الرحمن وربي يشهد عليا، ما كنلبس حوايج تحت، ما كنلبسش حوايج تحت. وفكرتيني مريم، واحد المرة خديت عندها، مريم عزيزه عليا، واحد النهار عطاتني pull لبستو هذاك. مريم عارفه هبيله عزيزه عليا، تا مريم زعما عطاتني شي حاجة كنلبسها بكل حب، حيت مريم عزيزه عليا، واخا صغيرة ما تعطيكم شي حاجه، تعطيكم شي حاجة اللي ما عندنا ما دير بها. مريم راه كنعرفك. تحياتي العزيزه. قالت لي داك النهار مسكينه، قالت لي واش كتعرفي غير جاراتك؟ حبوبتي عييت، الكاميرا هابطه. تحياتي لك عزيزه من القلب، الله يحفظ لك وليداتك، وشكرا على ال commentaire، شكرا على التشجيع، شكرا على اي حاجة حبوبتي، الله يحفظك حبيبه ديالي. البنات صافي، انا درت البيت النعاس، درت l'aspirateur الزربيه ديال بيت النعاس، صافي دابا غنجمع l'aspirateur. هاد l'aspirateur في الحقيقة الخوت رحمه، والله العظيم رحمه رحمه. الحاجة اللي كتساعدكم البنات ما تبخلوش ما تشريوهاش، اي حاجة كتساعدكم في الخدمة في ديوركم شريوها بعينكم مغمضين، اي حاجة كتخفف عليكم الخدمة ما تبخلوش عليها شريوها، والله الا فلوسها حلالا طيبة. صغيوره، شوفوا شحال cute، صغيوره، شفتوا ديالي انا ديال زوفريه. البنات انا حليت الماريو شوية يتهوى ليا، يتهواو ليا الحوايج. انا حليت ليها البنات البيبان ديالو، ها هو يتهواو ليا شوية الحوايج صافي، ومن بعد تا نقرب نمشيو نسدو حال الشراجم ديال الدار كاملة باش ال courant d'air يدور في الدار، باش ما بقاش ديك ريحه الغموله والريحه ديال حمد ربي وشكرتو البنات، داري ما فيهاش الغموله. حمد ربي نبان لكم، حمد بلاتي نجلس بعدا نكمل لكم الكاميرا شوية. قلت لكم البنات حمدت ربي وشكرتو، داري ما فيهاش الغموله، حمدتك يا ربي وشكرتك، مشمشه وزوينه، ما فيهاش الغموله. لهذا غير كنبغي غير الهواء يدور في الدار، غير ما تبقاش ديك الريحة ديال السدان في الدار، حيت ملي كنمشي كنسد الشراجم، كنمشي كلشي كنسد كلشي عاد كنمشي، حيت انا كنجي مرة في السيمانة كنجي لداري، كنبقى في الخدمة السيمانة كاملة، مرة في السيمانة كنجي لداري. هادشي اللي كاين الاخوان، طرف الخبز ماشي ساهل، والواحد كيتقاتل مع الحياة، كنتقاتلوا مع الحياة والله العظيم الخوت. كنجيبوا فلوسنا حلالا طيبا، وكنوكلوا والدينا حلالا طيبا، وعايشين بهم حلالا طيبا، وربي يدير لنا الخير والبركة فيهم. دينا الخير والبركة في حالتنا، في وجهنا، في حوايجنا، في اللي شافنا يقول هادو راه شبعانين فلوس، حنا راه عايشين غير على قد الحال والله العظيم الاخوان. الحمد لله على فضل الله، الحمد لله على فضل الله. هادشي اللي كاين الاخوان. البنات دابا سالينا ال ménage، سالينا كلشي، دابا غندوزو للمعقول المفيد. واخا انا حيت التليفون البنات هابط ما تنعرفش هاز التليفون، خصني نبان لكم. البنات شوفوا، ها انتم عندي هنا بلوح، هنا بلوح. وعندي هنا رويزات وكريكيعات، وعندي الشريحة البنات. هادو شوفوا البنات، هاد الوصفة راه مفيدة لفقر الدم البنات. الناس اللي كتعاني من فقر الدم ديروا هادي. قالتها لي الشيف اللي معايا، هي اللي قالتها لي والله العظيم. ديك السيدة اللي خدامه la cuisine تبارك الله، هذيك ما شاء الله عليها، بنادم واقيلا عاد بلا مش الراجل تصاوبو، كتصاوب كلشي. كاين شي حاجة تقول ليها صاوبيها وما تصاوبهاش، تصاوب كلشي تبارك الله عليها. البنات شوفوا، انا والله الا كنتعلم منها، اقسم لكم بالله البنات كنتعلم منها. مشيت خرجت البنات، ديت حوايجي للصبان، حيت دوك الحوايج اللي كنت مسافرة بهم لمراكش، دوك الكسيوات وداكشي اللي كنت مسافرة بهم لمراكش، كلشي صبنتو البارح في الدار. درت لهم غير رقم صغير ودوك الكابسولات وصبنتهم. نشفوا ليا، ديتهم الصبان باش نعلقهم في الماريو. انا ما تيعجبنيش داكشي باقا مركن هنا ومركن هنا ومركن هنا، باش نخليهم معلقين وندي معايا مراكش حوايج اخرين. هادشي اللي كاين البنات. شوفوا دابا بغيت غير نوريكم البنات، هذه اللي عندكم وليداتكم فقر الدم ولا نتوما ولا اللي كان، شحال زوين. شفتوا كحماق على البلوح، مش عليه. صافي البنات، ها هو صافي. شوية كريكيعات، لويزات كريكيعات البنات. ها غديروا زعزع في ديوركم. ها نتوما البنات قشروه، ها هو شفتوا شوية الكركاع. ان شاء الله حتى يقرب رمضان نقول عزيزه تجيب ليا. ها انت عزيزه، ملي قرب رمضان نقول لك مولينيكس وطحانه ديال الفواكه، هادو ضروري ان شاء الله ملي قرب رمضان ضروري ناخذهم. كتجيب داكشي زوين اللي على صحيحتها، تجيب لك الحاجة كتجيبها بحال جيبها لنفسها. تحياتي لك حبوتي، موح عليك. dédicace لك عزيزه، انت داك الباكتيا جيران كلمات ديالك dédicace. و dédicace لواحد السيدة ندى حبيبه ديالي، شكرا بزاف على الكومونتيرات، الله يحفظ لك الوليدات وما شاء الله كتحمقي، موح عليك، تعنيق عليك، موح عليك. كتفرجي فيا وكتشوفي وكتخلي لي الكومونتيرات، شكرا على التشجيع ديالك. نهار ان شاء الله نتلونصا ما ننساش الناس اللي وقفوا معايا والناس اللي كيكومونطي والناس، اي واحد وقف معايا ما عمرني ما غنساه. اي واحد وقف معايا في حزتي، في مشاكلي، في همي، ما عمرني ما غنسى الناس اللي واقفين معايا، jamais تلافيوش، عمرني ننساهم ابدا. ولو يكون عندي 2 مليون abonnés في la chaîne YouTube، ما عمرني ما ننسى الناس اللي بداو معايا من الصفر. قال لك اللي كينسى فضل الناس كينسى الفضل ديال سيدي ربي، والله سبحانه وتعالى قال لنا ولا تنسوا الفضل ما بيناتكم. موح عليكم، ارجع معاكم البنات. والشريحه نسيت قطعت الفيديو عاد فكرت الشريحة البنات، ساليت مع 5:45 ساليت الشريحة البنات. ضروري البنات الشريحة حلوها وحيدوا لها هاد العظيم ديالها، هذيك اللي بحال الشويكه. ضروري البنات حلوا الشريحة هكا. صافي دابا غادي ندير الحليب. بنات الحليب ها هو نديرها كويس. صافي البنات دابا غطحنوا هادشي كامل، هادشي كامل يطحن البنات. اما فطروا به في الصباح ولا في هكا، المهم خذوه يا اما في الفطور يا اما المهم عصير زوين. المهم تكونوا باقي ما واكلينش مزيان، باقي ما شبعانينش، ولا زعما من الاحسن الا خديتوه في الفطور على الصباح من الاحسن. هادشي اللي كاين البنات. ها هو البنات شفتوه، ها هو طحنتو، ها هو شفتوه. واو شوفوا البنات، بصحتكم البنات. دابا غنطلع الكاميرا باش نهضر معكم، ندير معكم نهاية الفيديو. البنات بالصحة والراحة. والمراة اللي كتوحم فكرتيني بالعيالات اللي كيتوحموا، سميتو مزيان بزاف، الحاملات مزيان بزاف البنات. هادشي اللي كاين. خويا اختي الا كنتي كتشوفني اول مرة ما تنساش تخلي لي واحد like وواحد commentaire، اكيد تعجبك فيديو، والا ما عجبكش فيديو غير يدوز بلا ما تخلي لا commentaire ولا like، ضرك زلافتك. هادشي اللي كاين. تحياتي لكم، ونتلاقى معكم في فيديو باذن الله. دابا شحال دابا في الساعة؟ دابا 5:45 7 خصني نخرج من هنا نمشي نجيب حوايج نسطان نعلقهم في ماريويا، صافي نجمع هاد المعينات اللي خدمت فيهم صافي، و7 نقولوا بسم الله نمشيو نقول الاكل العيش اللي خلاوه المصريين. تحياتي لكم جميعا، ونتلاقى معكم في فيديو اخر باذن الله. مواح عليكم كاملين، bye bye.